ملك يا سريان. الحمد لله انتو غالبوا. انت دغت فرح يسم. كاين دابا المؤمنين، كاين دابا المؤمنين كما دارنا الدنيا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا سيدي ربي. ربي ربي. الحمد لله. هيا غادي نرفد direct. توكل على الله. هذا نفيدك وردات. سوني نقله يا ملك يا سريان. الحمد لله انتو غالبوا. انت دغت فرح يسم. كاين دابا المؤمنين، كاين دابا المؤمنين كما دارنا الدنيا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا سيدي ربي. ربي ربي. الحمد لله. هيا غادي نرفد direct. توكل على الله. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. ومازال كان ان شاء الله خام غادي يلحو ونير ديال مسكين هذيك كيخرج dans 2 mois تكفو ما يكتب ربي. ان شاء الله يا ربي. انا نقول قبل نمسو سيا الله.